السلام عليكم الاخوان، بونجور ا توس، مرحبا بكم توجور مع جروب اونلي كينتي. دونك جينا كما صارت العاده باش تشوفوا الكينتي نتاع غدا فوندغودي لو 27 8 2021. غيكون 19h15 بالتوقيت المغربي. دونك فرينيون ان كورس 3 2725 مترو في التيران اللي هو كابورك. دونك ديبار لوطوستار يعني بالطونوبيل مالغري 2725 مترو. دونك واحد الكينتي اللي صراحة جامعين فيها العودة اللي هما خرشف مولف. كنكون سيليكسيونيت في دماغي شنو غادي نلعب بحق. دابا غنسيليكسيوني معاكم بنمرة بنمرة ونشوفو شحال تخرج لينا من نمرة. حاولوا نديرو لا باز نتاعنا، اللي قتلناهم واللي لعبناهم رحنا لعبناهم. غنزيدو هنا واحد الخانه ديال اتونسيون، غنزيدو فيها كاع لي زونطرينور اللي تخاف منهم باش نحاولوا هكا ما نخليوش في الكارطه نتاعنا ونشدو الكينتين تاعنا نتاع غدا. دونك قبل ما نبداو هاد الكينتين تاع غدا ندويو على ديال البارح، لان اليوم راه باقي كاع ما جراو اللي عطيتكم في البلا. دونك بالنسبه نتاع البارح هاد 14 قلت لكم زيدوا عليها 12 درهم ويموت، دونك سي مور. كينتي والكوارتي والتيرسي نتاعكم بقاو في هاد 7 نويمرات بين فافوري اوتسايدر توكار. دونك كنتو تلعبوهم بسبعة كينتي وكوارتي راه تديو فيهم مصاريف نتاعكم. كيما هنا فهاد لي باز اللي درت لكم انا كان عندي السيس صحيح صراحه. دونك هو والديس والان وهاد الترواكات كنت عارف غيجي غير واحد فيهم. دونك كنتو تقدروا تلعبوا ب10 6 1 و10 1 4 غطيحوا فيها جوج دي زوردرات. هادشي اللي لعبنا بالنسبه للدراري نتاع جروب اونلي كينتي فيب. مي كلشي عندي لاعب هادو بسبعة طوال غالبا، حيت هادو بسبعة قلت لهم الا ما كانش فيهم الكينتي الدراري نتاع الجروب ديالي راه ما نبقاوش نلعبوا حنا كاع، يكونوا كيتفلاو على الناس. دونك هذا ما كان بالنسبه للكينتي نتاع البارح. بالنسبه لدابا غادي نشوفوا الكينتي نتاع اليوم اللي غادي نحاولوا نتاع غدا ان شاء الله فوندغودي ديال اليوم راه حنا عطيناه في الفيديو اللي سبق. دونك غادي نكومونسيو افيك لو نيميرو 1 سي كلوفيس مونتافال. دونك على حساب لا فامي مونتافال عاود كيبقى غالب السيس. غادي ناخدو لكم هنا ك توكار. لو نيميرو 1 سي ان توكار اوتوماتيكمون. قبل ما نشوفها من السميه لعبتو ديفيري دي 4 5 0 6 5 5 لي مالا يدير معاهم 4 5 بلاص نتاعو. Et on continue avec le numéro 2, c'est Flya Kaloma. Donc, distance 0, distance 8e et premier. Déféré des 4, l'entraîneur Gapopo. Le même entraîneur, le même driver. كما كنعرفو Gapopo راجلاخا ما كيتفاكش. دونك مالغري هاد الجوج كيبقى خاسر مع السات، انا غادي نختار هاد الجوج كا اتونسيون نحضيو منه بوسيبلي يربح، يعني تخسر عليه 12 درهم وتحيدو. Et on continue avec le numéro 3, c'est Flower by Magalo. L'entraîneur Pereira, le jockey le bourgeois, كتبقى في ميلا دو سيزون ديفيري دي 4 عندها دوزيام كاتريام بريمي اي دوزيام في لا ميزيك نتاعها. دونك بالنسبه لي الطروا كعاود براني على الكينتي ديال غدا غادي ناخدو هنا يربح كفافوري. Et on continue avec le numéro 4, c'est Karina de Parc. Donc l'entraîneur Boasnar, le jockey Alain Lamy, femelle de 9 ans, âgée شوية شويرفة 9 سنين. ديفيري دي 4 كتبقى عندها 0 7 0 9 ديستانسي 0. دونك اوتوماتيكمون غنضحي بها مالغري كتبقى برانية على الكينتي ديال غدا. مي داك برانيه راه ما خصكش تجي تضحي بها. غنزيدوها هنا في اتونسيون بالنسبه اللي كيدير لا باز ويبغي يزيد راه يقدر يزيد الكات يزيد دوي الى ما جا وراهما وكاع دوك النمرات اللي غنخافو منهم ونخليهم في اتونسيون. Et on continue avec le numéro 5, c'est Cléa Mekeleri. L'entraîneur Hayon, le même entraîneur, le même driver. كتبقى في ميلا دو 9 حتى هي اجي. دونك
ويتيام تروازيام برومي ديستونسي اي دوزيام في لا ميزيك نتاع هاد الفيميل. دونك هاد الفيميل كتبقى خاسرة مع الويت وغالبة الويت كيبقى خاسر براسو مع الناف والسانك وغالب السانك. دونك هو والسانك يعني فحال نفس الاحوال. انا غادي ندخل نتاكد من هاد السينكو باش نشوف. هنا خاسر في 2775 في كابورغ، وهنا رابح في هاد بريهال. دونك غادي نحسب ليه نتاع كابورغ وغادي نقتلو هنا باش ما نبقاوش نقويو علينا في قوة الخيول بزاف. Et on continue avec le numéro 6, c'est Del Monica. Donc l'entraîneur met Delbert, le même entraîneur, le même driver, différé de 4, femelle de 8 ans, 8e distancé 0 8e 0 في لا ميزيك نتاعها. دونك هاد الفيميل كيبقى الواحد حسن منا راه غالبها اوتوماتيكمون غادي نقتلها. Et on continue avec le numéro 7, c'est Fessif Charmante. L'entraîneur c'est Rafigo. Le jockey c'est le canon. Déféré des 4 en garde de 6 ans باقي صغير شويه فلاش. كتبقى عنده 8e 7e 2e 0 5e 4e 3e. دونك بور موا 7 غادي ناخدو لكم كاتوكار مالغري خاسر مع ال11 رابح 12 و 13. Et on continue avec le numéro 8, c'est Everdream Music. L'entraîneur Frank 1, le même entraîneur, le même driver. 3e, 2e, 3e, 2e, 3e, 2e في la musique نتاعو. دونك هاد لي 5 ولا لي 6 كورس الخارة مبقاش كيخسر فيهم من غير التعثر. هنا 8e راه عنده واحد 3e 2e بريمي اي 2e في la musique نتاعو. دونك مالغري الخسارة ديالو مع الناف و 5 كيبقى غالب 12 و 5 ومزيان في كابورغ. دونك pour moi le numéro 8 c'est un favori. Et on continue avec le numéro 9, c'est Faoulé Buissonnaï. L'entraîneur Monclin, le jockey c'est David Thomas. 3e distancé 7e 3e 4e 2e et 5e في la musique نتاعو. دونك 9 كيبقى غالب 5 والويت ويغلب 12 الى ما جا وراهما. بور موا حيت كي ديستونسي غادي ناخدو لكم هنا ك اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 10, c'est Bad Boy Nip. L'entraîneur Brazon, le jockey c'est Guillermini 0 9e. توت لي كورس اللي بقاو عنده في المونطي زيادة على ذلك النمرة 10 اولوتو ستار. من الغير النمرة 10 اولوتو ستار راه كيبقى عود نتاع المونطي براني على الكاتيجوري اوتوماتيكمون غادي نقتلو باش نشوف فيه. Et on continue avec le numéro 11, c'est Frenchman. L'entraîneur Jean-Pierre Desbois, le même entraîneur, le même driver. كتبقى عنده 4e بريمي في لا ميزيك نتاعو. دونك ما خسر ما حتى شي عاود في الكينتي نتاع غدا رابح 7 و 8 و 12 اوتوماتيكمون غادي ناخدو لكم هنا ك اوتسايدر. Et on continue avec le numéro 1, 12 عفوا, c'est Descent Genio. L'entraîneur Desmond, le driver c'est Lagadec, en garde 8 ans, 9e, 3e, 4e, 3e, 6e, 4e. Malgré même des ferris راه من لا فامي جينيو اللي خصنا نحترموها ونلعبوها وغادي ناخد لكم 12 ك اوتسايدر هنا مالغري خاسر مع 8 9 11 راه يتلعب. Et on continue terminer notre quintet avec le numéro 13, c'est Girolamo. الجيرولامو صراحة كيفيق وكينعس ويفيق وينعس ميم دي فارس مال دو 5 باقي صغير 8e ديستونسي 5e 6e في لا ميزيك نتاعو. هنا كيبقى خاسر مع السبعة اللي واخدينو كاتوكار ما غنجيش نقتلو في خطرة وغادي نحطو لكم هنا ك 13. دونك كما كتشوفوا الاخوان ختمنا الكينتي ديالنا وساليناه هاد المره غير ب7 نويمات من فافوري اوتسايدر توكار. ثلاثه نويمات تقدر دير لاباز وتزيدهم كما تقدر دير لهم اكس او ما تلعبهمش تغامر وتريسكي. يعني كل ساله كانت تجي مطوكره ما كانتش بالنسبه للعب اللي بان لينا راه هما هادو باش نعاود
قيدهم لكم هنايا 7 دنويم راتبين فافوري اوتسايدر توكار. دونك 3 8 كا فافوري، كا اوتسايدر 9 11 اي 12 و كا توكار 7 اي الان. وبقى لي نقول لكم كان معكم جروب اون ليكين تي فيب. ما تنساوش لي لايك الفيديو نتاعنا، بارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس ا توت اي ميرسي، والله يعاونكم الاخوان.